ما هو ما ينفعش تكمل على خير، ما نبقاش منتخب مصر لو كملت بينا على خير. اهلا بيكم في حلقه جديده. منتخب مصر في افريقيا، منتخب مصر تعادل مع انجولا. كان باين قوي من التشكيل، الاداء اللي هنشوفه كان باين قوي من الخطه. يعني حسام حسن نازل بسم الله الرحمن الرحيم كده 5-3-2 تقريبا، فكان باين قوي ان هو ناوي يدافع. عندك 7 تغييرات في التشكيله. عندك في حراسه المرمى مصطفى شوبير، عندك احمد عيد باك رايت، عندك محمد اسماعيل، عندك صبحي. حسام عبد المجيد لعب طبعا ماتش زيمبابوي لكنه يعتبر في المباراه دي برضه من العناصر الجديده. عندك فتوح اللي برضه شارك شويه في ماتش زيمبابوي، عندك ابراهيم عادل، عندك مهند لاشين، عندك يعني تشكيله تحسها كلها اخذت دقايق قليله قوي. منهم اللي شارك شبه مصطفى محمد خد وقت قليل، مهند لاشين خد وقت قليل، فتوح خد وقت قليل، حسام عبد المجيد خد المباراه بتاعه زيمبابوي. الباقي كل العناصر دي جديدة أول مرة تشارك خالص، سواء كان صبحي سواء كان إسماعيل أو عيد أو شوبير أو صلاح محسن. المباراة بتنزل زي ما قلت بالتشكيلة 3-5-2، بتلعب بمدافعين كتير جدا وصلاح محسن هو الكابتن. فيعني البداية بتقول لك أنت واضح على إيه، أنت داخل على إيه. حسام حسن عمل كده ليه؟ أنا مش عارف. أنت بتلعب قدام أنجولا، أنت ضامن الصدارة، أنت ضامن التأهل، أنت ضامن أول مجموعة، لو حصل إيه أنت كده كده أول وكده كده صاعد وكده كده أنت جامد. بس ليه؟ ماتش شبه انجولا، انا كنت شايف ان الماتش ده مهم جدا، وقلت كده في الحلقه اللي فاتت ان الماتش ده مهم جدا. انت ضمنت كل حاجه لكن برضه ماتش مهم ان انت تجرب فيه حاجات جديده. برضه الماتش ده لازم تكسبه، الماتش ده لازم تعود فيه لعيبه اكتر، تخلي اللعيبه تلعب باريحيه اكتر. وباين قوي، كان باين قوي اللعيبه بتلعب بمنتهى الاريحيه، وهنتكلم على ده قدام. لكن 7 تغييرات في التشكيله تقريبا كده كل اللعيبه شاركت ما عدا طبعا حراس المرمى، سواء كان صبحي او احمد الشناوي. بس كده كل الدكه اللي موجوده كلعيبه شاركت في البطوله. تلعب قدام انجولا جيم دفاعي ليه؟ يعني ما كنتش مقتنع بقى ان انت نازل قافل 5 ورا. كان احمد عيد وفتوح بيطيروا في بدايه الشوط الاول، وحتى مش بدايه الشوط الاول، بدايه اول تلت ساعه من الشوط الاول. اول تلت ساعه من الشوط الاول في منها ربع ساعه مصر كانت هي اللي جامده جدا، وكان باين ماسكين كوره وبنعمل تحولات وتنقلات وكانت واضحه. احمد عيد وفتوح كانوا بيطيروا، فكان بيبقى في 3 سنتر باك في النص مع الاثنين اللي مع ال3 اللي في النص، فانت بتبقى الخطه بتلعب 5-3-2 كالعاده بتاع حسام حسن. والعكس ساعات محمود صابر كان بيروح على الوينج هو وابراهيم عادل، فكنت بتلاقي ابراهيم عادل، صلاح محسن، مصطفى محمد، محمود صابر، معاهم تحتهم مهند لاشين واحمد فتوح واحمد عيد. فكانت بتقلب ل 3-3-4 العادي بتاع حسام حسن اللي عمله في المباراتين اللي فاتوا. بس الدفاع كان زياده عن اللزوم في المباراه دي. في عدم ربط ما بين خط النص وما بين خط الهجوم وخط الدفاع، نفس مشكله ماتش زيمبابوي اللي اتكلمنا عليها. الخطوط مش رابطه مع بعضها، الخطوط بعيده عن بعضها. برضو كنت حاسس شويه ان الخطوط مش احسن حاجه. جبهه فتوح وابراهيم عادل هي كانت اكتر جبهه نشطه في الشوط الاول، او اول 3 ساعات من الشوط الاول بشكل اخص. خلاك بعد ماتش جنوب افريقيا ابتدينا نقول لا منتخب مصر خلاص اهو مش عارف ايه. ماتش انجولا انا عن نفسي ابتديت اقلق شويه، ابتديت احس طب هل الافكار اللي حسام حسن بيطبقها دي، هل الطريقه الدفاعيه اللي احنا بندافع بيها دي هتنفع قدام؟ هل لما نيجي نلعب منتخب كبير، عشان هنقابل مثلا السنغال، هنقابل تونس، هنقابل كوت ديفوار، بوركينا فاسو، دي المنتخبات اللي احتمال ان احنا ممكن نقابلها في الادوار اللي بعد كده، هل الطريقه مثلا بتاعت ماتش النهارده او طريقه ماتش زيمبابوي، لان الطريقه بتاعت النهارده شبيهه لحد ما ماتش زيمبابوي، هل دي هتنفع ولا لا؟ فكل دي تساؤلات حسام حسن محتاج انه يعني يشوف لها حل. كل دي كانت مشاكل محتاج يشوف لها حل. زي ما قلت جيم كان دفاعي، الهجوم كان فيه كان اغلب الجيم كله احنا بنلعب على الترانزيشنز والاستحواذ. زي ما قلت اكتر جبهه انا كنت شايفها هي اللي كانت شغاله، واكتر الجزء اللي هو كان شغال فتوح. وفتوح طبعا احنا عارفين فتوح الادوار الهجوميه بتاعته بتكون عامله ازاي، بيكون فعال جدا. احمد فتوح يعني شفناه مع كيروش كان من اهم العناصر اللي موجوده. ومكان الباك ليفت ده كان عندنا فيه مشاكل قبل كده، احمد فتوح قدر يصدها بشكل كبير بالرغم من المشاكل اللي احمد فتوح بيقع فيها اخر فتره الا انه فتوح عنصر مهم ما تقدرش تنكر وجوده، وعنصر من وقت ما تحتاجه موجود. لعيب شويط مهاري جدا، فلازم يكون معاك ولازم يكون ليه ادوار هجوميه، لازم يكون بيديله فراغ ومساحه ان انت تخليه ينطلق. الشوط الثاني حسام حسن اداله تعليمات ونفضل واقف ورا واحمد عيد هو اللي يطلع قدام. بان قوي قوي ان في حصل مشكله في خروج بالكره لمنتخب مصر. احمد فتوح كان هو من اللعيبه اللي بتخرج الكره لمنتخب مصر، لا احمد فتوح واقف ورا واحمد عيد هو اللي بيطلع. بين على طول بننقل الكره الطوليه نسقطها، فكالعاده بننقل الكوره بنخسرها ناخد السكند بول، وده اللي حسام حسن بيبقى دايما عايزه. بس انت دايما بتاخد السكند بول
مع لعيبه انجولا، مع البدني، مع فممكن اغلب الكور التانية كنت بتخسرها او مش بتخسرها، ممكن اللعيب ياخدها يجي يباص يعمل مس باسات كانت بالهبل الشوط الثاني. وندخل للعيبه، وزي ما قلت اللعيبه اللي كانت بتلعب بمنتهى الاريحيه بشكل كبير جدا. يعني ابراهيم عادل لو جبت اي اتنين محدش فيهم هيختلف ان ابراهيم عادل مستقبل للكره المصريه، ان ابراهيم عادل لعيب كويس جدا، ان ابراهيم عادل من اللعيبه اللي تستاهل انها تحترف في مناطق احسن من كده. لكن برضو لو جبت الاثنين دول محدش فيهم يختلف ان ابراهيم عادل من كتر ما هو مهاري، من كتر ما هو بيبقى مهاري في اوقات غلط، يعني بيطول الكره تحت رجله زياده عن اللزوم، يعني يعدي من واحد والتاني وتبقى انت مبهور، مش لازم تعدي من الثالث والرابع والخامس، تعديت من واحد واثنين باصي. بيسيب الكره تحت رجله قوي، بعد ما ابتدي خلاص بيبتدي يخترق في العمق بيعمل خطوره، يبتدي يرجع لورا علشان يفتح لنفسه مساحه عشان يعرف يعدي من الباقيين، فبيبوظ عليك الهجمه، بيبوظ عليك الفرص. شفتها كتير كذا كوره ابراهيم عادل اللي هو واحد اتنين تلاته يقوم راجع لورا، واحد اتنين تلاته ويقوم راجع لورا، بيسيب الكره تحت رجله كتير مش محتاجه. كذلك مصطفى فتحي اللي نزل الشوط الثاني، مصطفى فتحي مركون بقى له فتره بيراميدز ما بيلعبش، مصطفى فتحي اللي انا عمري ما اقتنعت بوجوده في المنتخب، اللي انا عمري ما اقتنعت ان هو ده احسن بديل لصلاح اشول. دايما هو بيبقى موجود لان هو صلاح اشول فهو اشول، تقريبا هم الاثنين دول الشول في منتخب مصر، محدش فيهم بيلعب بشماله في البوزيشن ده تاني تقريبا، فهو دايما محطوط في الخانه ان هو لو مش هلعب حد اشول، لو صلاح مش هيلعب كاشول في البوزيشن ده هنحط مين؟ هنحط مصطفى فتحي. وكابتن منتخب مصر مصطفى فتحي تقريبا ما فيش كوره عملها صح، يعني تقريبا كل الكوره اللي كان بيروح بيها بتتقطع منه، يجي يحاول يعدي واحد على واحد، من قبل ما يعدي واحد على واحد تقوم الكوره مقطوعه منه كذا مره، يا تتقطع منه حد يدخل عليه تتقطع منه، يا اما تتزحلق بين رجله ما تظبطش بين رجله فحد يقوم واخدها وماشي. فمصطفى فتحي كان انا تقييمي ليه كانش احسن حاجه خالص، انا شايف ان هو ما عملش اي حاجه، بالعكس انا حاسس ان هو نزل زود التيم بله، زود اللي هو جا كحلها عماها. حاسس انك هتوديني في داهيه على فكره. مصطفى محمد اللي انا مش فاهم ليه حسام حسن مش عايز يديله مساحه ولا وقت كتير. مصطفى محمد ماتش زيمبابوي كان مهم جدا، وهو اللي كان من اهم اسباب الفوز، هو كان من اهم العناصر اللي عملنا خطوره. طبعا الفرصه البايسكل اللي عملها اداها لحسام عبد المجيد، ما اعرفش ازاي حسام عبد المجيد ضيعها، يعني ليه عندك واحد شبه مصطفى محمد في مباراه شبه دي تخرجه؟ وصلاح محسن كلنا شفنا مدى مستوى وبراعه وحرفنه وجمال وعشق وحب صلاح محسن. صلاح محسن تقريبا هو متاخد المنتخب عشان اسمه صلاح في الاول، بس كسبنا من المميزات اللي انا شايفها كلعيبه، مش المباراه دي او اللي استفدنا بيه من الروتيشن او اللي كان المفروض فعلا يكون موجود في الروتيشن اللي يحصل. طبعا مصطفى شوبير، يعني مصطفى شوبير في المباراه دي اكد بأداء اهميته، اكد ان هو قادم بقوه، اكد ان هو بيهدد مكان الشناوي، برغم ان الشناوي المباراه اللي فاتت عمل مباراه كبيره، لكن انت برضه بتتكلم الشناوي 37 سنه، ويعني مش كل الناس الحضري، مش كل الناس هتكمل 43 و42، الناس كلها مش الحضري ولا الناس كلها بوفون، ما هو بوفون برضه طول لحد تقريبا 45 سنه، فالناس كلها مش الاثنين دول جم كده حاله. وحتى عصام الحضري قعد فتره بعيد عن المنتخب، ولما جه في 2017 ما هو كان حارس تاني او تالت، كان حاجه كده، وفجاه الدنيا ظبطت معاه بقى حارس الاول وكمل وعمل اداء، كمل معانا التصفيات، كمل معانا كاس العالم، فهي مشيت معاه. بس 37 فانت بتتكلم انه برضه يعني هيبتدي واحده واحده الشناوي مستواه يقل اكتر، واحده واحده ما ياخدش مباراه اكتر، ومصطفى شوبير هيبتدي هو يدوس اكتر واكتر واكتر. والمباراه دي بان جدا مصطفى شوبير عمل مباراه عظيمه جدا. احمد عيد برغم ان انا رغم ان انا مش مقتنع هو ليه موجود، وكنت شايف ان كده كده مركز الباك رايت ده في منتخب مصر يعني مش احسن حاجه، واحمد عيد ما عندوش خبره كبيره، ما بيلعبش في انديه كبيره، ما لكن انا شايف ان هو عمل مباراه كويسه، شايف ان هو كان دفاعيا كويس جدا، هجوميا كان كويس جدا، الدنيا تظبط معاه واحده واحده. محمد اسماعيل مردود كويس لكنه برضه لسه بعيد شويه، لسه بعيد عن فكره ان هو ياخد اقرب اتنين، يعني الاتنين اللي اتحسنوا خالد صبحي طبعا، وقبل كده كان بيلعب فعنده خبره شويه فبرضه كان ادى مستوى كويس. حسام عبد المجيد ابتدى مباراه زيمبابوي يبقى شكله احسن. احمد عيد بالنسبه لي هو ده اللي كان من الحاجات اللي عجبتني في المباراه. ابراهيم عادل كده كده طبعا كويس، بس طول كرة تحت رجلك قوي يا ابراهيم، مش لازم والله. محمود صابر من اللعيبه اللي انا شايفها كويسه وشايف انها ما بتاخدش حقها بشكل كبير. محمود صابر لو سبته في الملعب محمود صابر هيبدع.
بنتمنى كل التوفيق لمنتخب مصر. متهيألي كده ان المباراه الجايه لمنتخب مصر ممكن تكون منتخب بنين، ان شاء الله تكون مباراه في المتناول ونصعد لدور الثمانيه وباذن الله الى النهائي. منتخب مصر في افريقيا. دي كانت الحلقه، متنساش تعمل لايك سبسكرايب والسلام.